ما عرفتش كيفاش غادي نبدا، ولكن راه المنتخب ديالنا ولا لا علاقه في هذا الاخر. ولينا عايشين غير على الوهم ديال كاس العالم، واللي هضر معنا كنقولوا ليه حنا هما الرابعين عالميا. ولكن في الواقع كاع الماتشات اللي لعبنا مورا كاس العالم مع المنتخبات الافريقيه ما درنا فيهم والو. علاش؟ حيت اللعب في الادغال الافريقيه ما عنده حتى علاقه باللعب في اوروبا وشمال افريقيا او حتى دول الخليج. اليوم تعادلنا، ولكن في الصراحة كنا نستاهلوا نخسروا وبنتيجة كارثية. ولكن غير ربي حفظ وصافي. لا دفاع مقاد، لا وسط، لا هجوم، لا أداء، لا والو. المهم، بلا ما نطولوا في الهضرة واجي نشوفوا الأداء ديال اللعابة ديالنا، ونبداو بالحارس ياسين بونو اللي الأداء ديالو الصراحة تراجع بزاف. واليوم ماشي هو بونو اللي كنعرفو، وكانوا غادي يدخلوا عليه بيوتا بسبب الزيادة والأخطاء الساذجة ديالو. جاب الله أقرد اللي اعتق الموقف. بونو حارس كبير، ولكن خاصو يزيد يركز مزيان مع المنتخب. نكملو ونمشيو للدفاع. اليوم الصراحة نايف أقرد هو اللي هز الحمل، وعتقنا من جوج بيوتا داخلين، الشي الاخر كله تالف. الكابيتان سايس على الراس والعين، ولكن اليوم بان تقيل في التحركات ديالو، وغطى عليه بزاف نايف أقرد. حكيمي ماشي هو حكيمي ديال بي اس جي، اليوم بان سخفان وغي كيجر في رجليه. عطية الله النيفو طالع عليه، وعطا كرات خاطئة، وحتى في الكوفرتور اللعب الأفارقة صحاح عليه وما قدا معاهم والو. نكملو ونمشيو الوسط. امين حارث واناحي ما كيتلاقاوش في وسط التيران، واحد فيهم اللي خاص يلعب، حيت بكل بساطة ما كيتفاهموش بجوج. اناحي بان ضعيف قدام الأفارقة وبقى غير كيجر في رجليه، والأغلبية ديال الكرات ديالو كانت خاطئة. اما حارث فدار اللي عليه، ولكن ما لقاش معامن. نصير مزراوي اللي ما لعبش في بلاصتو بسبب غياب امرابط، البوست جديد ديالو قاصح عليه بزاف، وما كلاش مع الافارقه بسبب الفرق في البنيه الجسديه. وفي الاخر خرج من الماتش هو مصاب. سليم املاح تمريرات خاطئه وقله تركيز، وما تفاهمش مع اناحي اليوم. نتمناو املاح يرجع النيفو ديالو قبل ما يبدا الكان، حيت فريمون واقفين عليه. الخلاصة، بلاصة أمرابط بانتو بزاف وما عدناش في حالو. هذه هي الحقيقة، وإفريقيا كيصلح لها غير أمرابط. وفاش غاب اليوم بان الوسط ديالنا خاوي. المهم، نكملو ونمشيو للهجوم، ونقطة الضوء اللاعب أمين عدلي، لاعب سريع مهاري وعنده مع الاختراقات، واللي زوينة فيه كيقصد الخصم. وواخا جديد في الأجواء الإفريقية دار اللي عليه. يوسف نصيري اليوم للأسف ما كانش وما صنع حتى محاولة، والمشكل اللي فيه ضروري تعطيه كرة في راسو عادي يقدر يماركي، أما رجليه فصعيب عليه الحال. الهجوم تحرك شوية فاش دخل الخنوس والزلزولي وماركينا مع الكعبي، واخا غيبيت ملاوط، المهم جبنا به التعادل. وباش نكون عاوتاني واقعيين، بلاصة بوفال الصراحة بانت بزاف. واحد اللاعب اللي كيبرصط الدفاع يقدر يجيب لك كفرة بينالتي في اي وقت، وفاش كيكون الماتش مسدود بحال هكا هو اللي كيكون الحل. خلاصة القول، لافريك كتبغي الواقعية والجرينتا والقوة البدنية والشراسة في اللعب. شي حاجة أخرى غير كنضحكوا على راسنا وصافي. على العموم ومن باب الاعتراف، كنحترم وليد ركراكي على الاختيار ديال كوت ديفوار وعلى هاد التحدي اللي دار، حيت شحال هادي كنا كنلعبوا ماتشات تحضيريه افريقيا مع فرنسا وبلجيكا، وهذا هو الغلط الكبير. اليوم عرفنا المنتخب ديالنا كيدير في افريقيا، وهاد الفرص اللي ضيعوا الكوت ديفوار الا جاو لمصر ولا السنغال ولا تونس فما غاديش يعطلونا. وفي نهايه المطاف هذه هي ضريبه المركز الرابع عالميا. اي منتخب غادي يلعب معك بجديه وصرامه باش يربحك ويحيدك من الطريق. هذه هي افريقيا، والركراكي خاصو ضروري يدير واحد 4 ديال الماتشات في افريقيا قبل الكان، باش يلاه يولفوا اللعب الاجواء ديال افريقيا. والا بهذا الاداء راه ما غادي نديروا والو، غادي نمشيو غير نتشوهو وصافي. المهم، انا غادي نتوقف هنا باش ما نطولش عليكم. شكرا بزاف على المتابعه، ونتلاقاو ان شاء الله فيديو جديد وموضوع جديد على قناه كلاش ماسك. في امان الله، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.